السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم صوفي سبيس. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. لا فيديو تاعنا اليوم رايحه تكون ديفيرونت على لي فيديو الاخرين. اليوم رايحه نقسم معكم المشتريات اللي درتهم. برك حبيت نقول لكم حاجه، هاد المشتريات ما درتهمش في نهار واحد، نو اشاك فوا نشري حاجه، يعني حسبوا من لو موا سبتمبر اليوم اشاك فوا نشري حاجه، واليوم حبيت نوريهم لكم ونقسمهم معكم هكذايا باش تشوفوا شويه الاسعار، البلايص اللي نشري منهم، لو غو ديالي بوركوا با. الوغ هنايا الحاجه الاولى اللي نبدا بها هي هاد لي كوفر دو تابل. هادوما شريتهم، نعطيكم لو بري تاعهم، شريتهم من عند جوميا، شريتهم ب 270 الف فوالا، يعني من هذاك لو سيت باغ انترنت. دونك هادوما كيما راكم تشوفوا فيهم 6 فراشط، 6 مغارف كبار، 6 مغارف صغار، و 6 مواس. لا مارك تاعهم سي كرون. فوالا دونك هادوما يعني كامل كاين 24 بياس، 24 قطعه. ودوك تشوفوهم كاش جايين، يعني جايين سامبل، تري سامبل، ميم ديزاين تاعهم، لو ديسان تاعهم الي تري سامبل. هدايا الموس، شوفوا كاش جاي، هاوليك الي تري سامبل. مي وشنو صحيح، يعني لي سوليد، و en plus de ça لا فينيسيون تاعهم ما شاء الله، لا فينيسيون تاعهم هايله، عجبتني بزاف الخدمه. وجايين بلاسي انوكسيدابل، يعني ماشي بهذاك الحديد اللي يتصدد. فوالا باسكو كوميم رايحين ناكلو بهم، دونك لازم حاجه تكون صحيه، يعني الواحد يفي اتونسيون ا سا. الحديد ديالهم يعني حاجه مليحه دو كاليتي. انا عجبوني فرانشمون، شوي ساتيسفات. فوالا يعني كي جيت نشريهم حتى شفت لي زافي تاع الناس اللي شراوهم قبلي، لقيت بلي لا ماجوريتي كانوا ساتيسفي، دونك قلت بوركوا با انا خصني حاجه هكذايا سامبل. دونك شريت هادوما، جي اوبتي بور سا. و لو بري تاعهم تاني كي لي بيان، قلت لكم 270 الف. دوكا حبيت نوريلكم هاد القرعه، قرعه سامبل، اون كاراف تاع الماء، باسكو نحب انايا لو جور من الناس اللي نحب نحط الماء ديالي في قرعه تاع الزجاج، جو سي با بوركوا. فوالا دونك هايليك جايه في البلو، شابه متحوفه. هديه شريتها 40 ولا 45 الف، فاميلي سبيس اللي جايه لا غراند سورفاس، هذيك اللي جايه في دراريا. فوالا عجبتني، ترفد لترا، درينك مور ووتر، دونك هديه ترفد 1 لتر. نوريلكم تاني تيك هاد لا ناب مع الشومان دو تابل ديالها، ناب اي شومان دو تابل جايه في البلون، الشومان دو تابل جاي في الغوج كيما راكم تشوفوا يعني في لا فوتو. لي ديمونسيون تاعها هي 1.5 متر على 2 مترات، كاين 3 ديمونسيون كيما راكم تشوفوا، او لو بري تاعها على حسب لي ديمونسيون. انا هديه شريتها 150 الف، هديه شريتها من بومرداس في لو روشي نوار. فوالا وزدت شريت معاها هاد الطراشن باسكو لقيتهم كيما لا ناب، يعني لو ميم تيسور، قماش واحد كيما هذيك لا ناب، فيهم هذوك لي بتي كارو. دونك هادوما كاين 6 سيرفيات دو تابل ولا 6 طراشن بيوضا شابين، عجبوني يعني سورتو في البلون، انا نحب لا كولور بلونش، نحب نبيض دايوغ دوكا فوزالي روماركي سا. دونك هادوما فيهم دي بتي كارو، هاد الطراشن شريتهم 60 الف. هامليك نحلها لكم باش تشوفوا بيان هذاك التيسو، يعني هاد التيسو معروف نلقاوه بزاف لي ريستورون اي تو، يخدموا بزاف به لي ناب. هاوليك يعني فيه لي بتي كارو، ما على باليش الا راهم يبانوا لكم، يعني حاجه اون شوز سامبل اي بال. هذه هي. وفي هذوك لي ناب كاين لي شومان دو تابل، هما لي ناب كامل اللي شفت في البلون، بصح لي شومان دو تابل اللي يتبدلوا، كاين بالجون بالبلو بالغرونا، انا خديتها بالروج باسكو الخدمه باينه فيها بيان. الوغ هنايا تانيك حبيت نوريلكم هديه، ان سوبودرور دو سكر غلاس، ولا تاع الفرomاج هذاك بارميزون اون بودر. دونك هايليك ثقيله شابه، سي ان برودوي فرونسي، عجبتني. اون بليس لو بري تاعها هايل، شريتها برك ب20 الف برك.
دونك شريتها هدية من الخيمة العملاقة، داروها في كوتي تاع دراريا. فوالا دونك عجبتني، كبيرة ترفد، مليحة بور سوبودغي سكر غلاس على لي كريب على لي غوفر. هذه هي. هدايا سي بابي كولون، شريتو 25000، فيه 2 متر. هدايا شريتو انايا في الدوغي، كاين بليزيور كولور، وفيه دي غوفلي، ما على باليش راهم يبانو لكم، جاي دوغي وفيه دي غوفلي، دونك جاي شباب. هدايا علاش شريتو؟ باش نغلف به عندي يعني لي بواط تاع لي شوسيور، دي بواط تاع لي شوسيور يعني شابين، بايت تاع صبابط شابين ملاح. قلت علاش لا وصحاح، قلت علاش لا ما نستغلهمش، نغلفهم بيان ونديرهم كمنظمات في لا كومود تاع البيت بيان سور. قلت علاش ما نحطش فيهم هكذايا، نحط فيهم جو سي با انايا دي شوسيت، دي عفايس هكذايا. وهديه مقله كيما راكم تشوفوا، الديامتر تاعها 28 سنتيمتر، يعني القطر ديالها 28 سنتيمتر. وحاجه مليحه فيها دو فاس، فيها زوج وجوه، يعني انفان دو فاس تاع وحده تكون هكذايا كريبيير، ولا المطلوع ولا الخبز اللي طيبه في الكوشه بيان سور، ولا الطاجين، كاين يستعملوها شغل طاجين فوق الطابونه بوركوا با. انفان عندها بليزيور اوتيليزاسيون. تقدري تستعمليها فوق الشوايه باش ديري لي غريات، وتقدري تستعمليها كوم كريبيير، ولا تنحي لها هذيك اليده ديريها طيبي فيها البيتزا ولا الخبز في الكوشه ايتو، باسكو تدخل الكوشه كوم تقدري تنحي لها هذيك اليد. ومنايا للشوايه كيما قلت لك ديري بها لي غريات. فيها دونك دو فاس، وهذيك اليد كيما قلت لكم تتنحى باش هكذايا كي تدخل الكوشه ما تخافيش عليها. عجبتني هذه، شريتها من الحامز في هذوك الطوابل يعني اللي يحطوا برا، خلاها لي 250. وانايا جبتها هكذايا موشتي كيما راكم تشوفوا، كاين اللي يجو كولور اوني تجي كامل في الكغي. فوالا عندها هاد اليدين كي شغل طاجين. فوالا هذه لي كومباتيبل يعني الكامل ا تو لي فو، فوق الشوايه فوق الطابونه فوق لا كويزينيير داخل الكوشه، يعني هذه هي الحاجه اللي مليحه فيها. دوكا ندوزو لهاد لابريس كافي. هادية عجبتني بزاف، فريمون عجبني الديزاين ديالها. فوالا لا مارك هادية محبوبة، هادية شريتها من سيتي سنتر في الكارفور تاع سيتي سنتر، ترفد 6 تاس، كاين يعني بليزيور انفان كاين اللي يرفدو 2 تاس 3 تاس تو ديبون. انايا خيرت هادية وحدة كبيرة حتى ل 6 تاس، وشريتها في لو بلون. قلت لكم هذه شريتها في سيتي سنتر، لو بري تاعها 165,000 في الكارفور تاع سيتي سنتر. فوالا هاي ليك انايا جبتها في البيض، كيما قلت لكم نحب البيض، نحب نبيض. فوالا دونك عجبتني الديزاين تاعها، يعني ميم الغطا ديالها شوفوا كش جايه كوم اون كلوش ولا ان دوم. فوالا مع هذاك لو بوا من الفوق اللي دا هذيك تاع لو بوا تانيك اللي جايه في الغطا، وفي هاي ليك من داخل كش جايه. قلت لكم ترفد، انا خيرت وحده اللي ترفد حتى لسيتاس. فوالا يعني جايه متحوفه اوسي، عجبتني على كل حال. اون بليس دو سا الحاجه المليحه فيها يعني غير طيبي القهوه تحطيها فوق الطابله باسكو لي بريزونطابل، ونا با بوزوان نعاودو نحطو القهوه تاعنا في البقراج ولا. فوالا وفيها هاد لي دو كولور، فيها في الكري وفيها في البلون. فوالا انا ما خيرتش الكري باسكو عندي ديجا هذيك لا كولور. هدايا ستام تو بيتي بلاطو هكذايا لي شريتو برك ب15000. هذا شريته من المارشي تاع رغاية عند واحد يبيع دوزان تاع الحلوى. دونك هدايا لي ديمونسيون تاوعو لو اعلم 36 يعني 36 على 24. فوالا وعجبني باسكو يعني مليح لي الغاتو رولي ولا البسكوي رولي باردون ولا البسكوي اون جينيرال، لي ديمونسيون تاوعو عجبني، يعني جاي صغير متحوف جوست سكيل فو.
دونك ندوزو الهدايا اللي هو ستان سيرفيس تانيك سيرفيس تاع الباستا لا ميم مارك. راني نوريكم لا مارك هنايا محبوبه لا ميم مارك كو هذيك لا بريس كافي. دونك هدايا شريتو 1650 توجور فاميلي سبيس. عفوا دونك هدايا شريتو فاميلي سبيس توجور. هاوليك فيه 6 باسا هكدايا 6 باسا صغار بيان سور لي ناكلو فيهم جايين كروز هكدايا لي زاسيات كروز. وانا عجبني هاد لو ديزاين هاد لو ديسان باسكو كاين بليزيور ديسان في باسا. هدايا اللي فيه طوماطيش بازيليك روماران لي بات شي با انايا الفلفل كيما راكم تشوفوا. هدايا تبسيل كبير هدايا تسمى لي تحطي فيه لي رايحين نعمرو منه تحطي فيه كامل لا كونتيتي ونعمرو في هاد الطباسه الصغار يعني جاي شباب بزاف عجبني. تانيك بوغ لي بات ماكارون سباغيتي كوم سون نون لانديك باستا و بوركوا با واحد بيان سور يدير فيه المحمصه يدير فيه الروز بوركوا با فوالا. دونك جاي شباب وفيه بليزيور بيان سور ديسان كيما قلت لكم فيه 4 ديسان اونفا. اهم ليك انا خيرت هذاك تحتاني كامل دايوغ لي كوشي وكاين هذاك الديسان اللي فوقو تانيك شباب فوالا عجبني اوسي. وكاين لي دو زوطخ ديسان لي ما عجبونيش يعني جاوني بزاف فارغين فوالا ترو كاين بزاف الفيد فيهم. باغ كونطخ هادوك زوج تحتانيين عجبوني وبيان سور انا جي اوبتي بور هذاك تحتاني كامل كيما شفتو معايا. هاوليك هذاك الديسان اللي قلت لكم شباب اوسي فوالا. دونك هاوليك 7 بياس دينر سيت فوالا. دونك نجوزو لان اوتر سيرفيس. هدايا لو سيرفيس شريتو توجور من فاميلي سبيس كيما راكم تشوفوا لو بري 535 ألف. هدايا فيه 26 قطعة يعني 26 بياس. دوك نحلوه ونشوفوه. هامليك هدايا لو سالاديي جاي في شوفوكش جاي شغل كاري كاري ولي بور تاوعو يعني متحوفين فوالا. هاوليك يعني في كل تبسي كاين 6. دوك نوريلكم كيفاش كاين 6 باسا. هدايا اسيات تاع الديسير هاديك اسيات كروز. هدايا لو بول هاوليك اش يجي فوالا هكدايا باش يبان لكم خير. دونك كاين هذيك لاسيات بلات الكبيره كاين اسيات بلات وبعد اسيات بلات واحده اخرى صغيره عليها تاع الديسير. كاين اسيات كروز هذه بوغ شي با بلا دو ريزيستانس وكاين لو بول بوغ لا سوب ولا الشوربه. دونك هكدايا يجي ومن بعد دونك كاين هاد اون غروند اسيات ولا ان غران بلا اسيات بلات بلوتو هكدايا جايه في الدوري في لي كوتي كيما باش يلاو يبان لكم يعني لي كوتي كامل داولهم هذاك لو دوري. وكاين هاد لو سالادي اوسي. دونك كاين 6 طباسه من كل وحده هادوك اللي راني نوري لكم فيهم وكاين سالادي مع اسيات كبيره بلات. دونك اون تو كاين 26 بياس دونك 24 مع هاد الزوج دونك 26. هادو ما برك في الغسيل تاعهم واحد ما يدخلهمش بيان سور في لافيسيل يحاضر عليهم ويغسلون غير بلي بونش هكذا باش ما يكرطلهمش هذاك الدوغي فوالا. نجوزو الهدايا. دونك هدايا سي دي فيغ ا فو هادوما يعني تاع لي غراتان اي تو. كاين فيه 4 كاين فيغ ا فو كوكوت روند افيك كوفركل. كاين فيغ ا فو اوفال هذاك بور لي غراتان افيك كوفركل تانيك بالغطا ديالو. كاين فيغ ا فو كاري
وكاين فيغ فو يعني مولا تارت. هاوليك هدايا هذا الكاري يعني نحيتهم من الكارطون باش نوريهم لكم. دونك كاين هاد الكاري هدايا قبل ما ننسى برك شريته من سيتي سنتر توجور من الكارفور تاع سيتي سنتر تاع المحمديه، شريته 260 فوالا. دونك هاي ليك هادي لا كوكوت، شوفوا شحال مينيون بالغطا ديالها. هدايا المولا تارت يعني عندي واحد يشبه له، خدمت لكم ديجا فيه لا كروستاتا. وهدايا سي ان اوتر تانيك مول تاع الكراتان بالغطا ديالو. هادية دونك لا كوكوت، نعاود نوريهم لكم كامل بالواحد. هدايا سي مول واحد اخر تاع الكراتان، هذا عجبني يعني تدخل فيه مام دجاجه هكذايا موين تقدر تدخل، ان بولي هكذايا موين يقدر يدخل ويطيب. سي با لا بين ديري لو بابي كويسون والبابي الومنيوم، يعني ديروا لغطا ويطيب بلا فابور ديالو. وكاين هاد لي دو فوالا، المول تاع لا تارت والمول كاري هذاك تاع لي غراتان. فوالا يعني عجبني ميم لو بري تاعو، قلت لكم 2600 لو بري تاعو ريزونابل. دونك هادو هما لي زاشان اللي درتهم، هذا سيتي لو ديرنيي. دونك نتمنى يكونوا عجبوكم وديتو فكره على لي بري، على البلايص تاني وين شريت. فوالا ديتو فكره تانيك على لو غو ديالي كاش جايه ببخي. هذه هي بوركوا با هكذايا الواحد كي يحب يشري يعني يعرف كومام وين يروح، لي بري وين راهم يدوروا، سي توجور اوتيل. فوالا نتمنى يكونوا عجبوكم ونتمنى تكونوا استفدتوا. وقلت لكم بيان سور هاد لي زاشا ما درتهمش كامل في نهار واحد، قلت لكم لو موا د سبتمبر طلع يعني شاك فوا نخطف حاجه. هذه هي، نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. نقول لكم الى لقاء قريب. الله يفرقنا بلا ذنوب ويا منعش. مع السلامه، باي باي.